خواتي العزاز، جاتنا واحد الاخبار صافي باش نقول لكم في الميكا غادي تسمعوا اشنو واقع وشنو طاري مع حمو البوهالي الكذاب. حمو الكذاب، حمو ما خص يثيق فيه حتى شي واحد، لان هذا السيد هذا محال واش يتسع في قبره. ايه ما يتسعش في قبره. ايه عرفتوا شي علاش؟ لانه كذب علينا وخرج وقال لنا كاينه جلسه، وهي ما كاينه لا جلسه لا والو، داوي خاوي، تهمه نزلت من السما للارض. دابا في نظركم لو كان حمو فعلا عنده الجلسة غادي يفوت لينا هاد اللقطة واش غادي يفوتها؟ بالله عليكم. وجاتنا الخبر بان ما كاينه لا جلسه لا حتى شي حاجة، ما كايناش جلسه في الشاون وما حضرش الجلسة وما كايناش الشكاية. ايوا سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ يعني هاد السيد هذا كذاب، كيبغي يوسخ الصورة ديال عمو ومرات عمو وعائلة الأزرق كاملة، الحاج والحاجة وإلى آخره. لا داعي لذكر الأسماء لأنهم هما جامعين الحمل بما حمل، جامعين الجمل بما جمل. إيه هادشي اللي كاين خواتي العزاز. وغادي نهضروا على حمو البارح، الفيديو اللي نزل ديال نهار السبت اللي نزلوا البارح، هو اصلا داك الفيديو تصور في نهارو تمونطا وتسيب في نهار ديال السوق اللي مشاو نقرنا. قال لك اش حنديروا؟ الغلا، والمسكين هو اللي كيحس بالمسكين، والدرويش هو اللي كيحس بالدرويش. بالله عليك دابا انت درويش، دابا باك درويش، دابا نتوما ما عندكمش مناش، يعني ما عندكمش باش تشريو الحولي، يعني داك الثمن هذاك خيالي. ياه ما خليتينا حنا ما نقولوا، حنا والله ما خليتينا ما نقولوا. اما انت اللي كتدخل اموال طائلة في قناتك ومكاركيهم في البنكه، ما خليتينا حنا ما نقولوا. ولا هاد باباك اللي عنده الديور برطمات، نقول لكم شحال كيكرين الليلة ولا ما نقول لكمش؟ نقول لكم في عنده الاراضي وفي عنده الديور ولا ما نقولش؟ وقيلا عنسكت لانني انا بنت المنطقة وعارفه شنو كاين وكنعرفوا ايه الصورة والصوت وعارفه اخبارو كاملة. نقول لكم شحال كيكرين الليلة، نقول لكم فين جات البرطمه، فين جا الموقع، شحال واصل تما الكرا حاليا، وشحال واصل كيوصل في شهر 7 وشحال كيوصل في شهر 8. ايوا تبعوا الفيديو باش تعرفوا هذا الانسان واش عنده ولا ما عندوش، ولا كيتغابى عليكم. هادشي اللي كاين اخواتي العزاز. لايكاتكم تعليقاتكم، نقدم تحية وانا معكم كما العادة. السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى تكون الامور ديالكم كما العادة 5 5، كلشي بخير وعلى خير، كلشي في صحة جيدة. عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والعافية وباش ما تمنيتو يا اغلى واعز متابعين ليه خطيكم عليا، عزاز وغالين وراكم في القلب. ايه وما نساوش كذلك الناس الجالية داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، واخواتنا الجزائر اللي ديما خاوه خاوه وما بيناتنا عداوة، راكم في القلب وعزاز وغاليين والهلا خطيكم. كذلك خواتنا العرب فين ما كانوا. يلا خواتي اعطيونا les likes ويلا نكملوا الفيديو اخواتي ديالنا اللي غادي نناقشوا فيه بزاف ديال النقاط ونحطوا النقاط على الحروف. خواتي العزاز كما قلت لكم هاد السيد هذا عنده برطمات كيكريهم من الليلة في هذا الشهر هذا. كيبدا الشهر هذا شهر 6 كيبداو يتكراو من الليلة، من شهر 6 يعني من شهر 6 من مورا العيد غيبداو يتكراو حتى من شهر 9. من بعد كيبقاو يعمروا بالطلبه، الطلبة اللي كيكريو لهم تما الديور مفروشه يعني مفرشه، كتكرا ب 150 الف فرنك، 150 نشهر. ولكن من الليلة عرفتي بشحال كتكرا خواتي العزاز؟ راه واحد الثمن خيالي خيالي. وعاد هو جا عنده الموقع يعني قدام البحر، خطوتين من البحر. قد ما وصلت قربتي من البحر قد ما كيزيد الثمن ديال الكرا، قد ما كيتزاد في الاسعار، وقد ما بعدتي قد ما كيرخص، سمعتوني؟ وقد ما شهر 8 كيقرب والكرا كيطلع، وقد ما شهر 8 كيخرج والكرا كينزل، فهمتوني؟ يعني السوق طالع بحال مطيشه والبطاطا. طالع هواد، يعني مطيشه بطاطا مرة كنسمعوا ب 10 دراهم، مرة كنسمعوا ب 5 دراهم، مرة ب 2 دراهم، مرة ب 3 دراهم. ولكن فويا شحال وما شرينا مطيشه ب 2 دراهم، شريتها ب 3 دراهم، هي ما نكذبش، ولكن 2 دراهم باقي حاليا باقي ما وصلناش ليها الصراحة. الله، كانت واحد الزمان كنا كنشريوها ب 2 دراهم، درهم، ولكن ماشي هذوك ديالكم مطيشه ديالكم مطيشه نيت، يعني طايحة هابطة، فهمت، طالعه هابطة. هذا على حسب باش ما يجي شي commentaire ديالهم كنجيب من الدار مطيشه خامجه. attention، كما كنتقد باحترام يجوني التعاليق باحترام، فضلا منكم وليس. خواتي العزاز، كيعجبني نضحك معكم، كيعجبني نقشب معكم. كما قلت لكم، السيد عنده خير وخمير والاراضي، الاراضي يا خواتي، ايه الاراضي، عنده الاراضي في كوينما، عنده الاراضي في كوينما وعنده في طنجه. السيد لاباس عليه، اي بلا ما نهضروا l'appartement اللي عنده في الديزا اللي كارين، بلا ما نحرق المراحل، هذيك خلي هذيك بوحديتها، هذيك عكاري، هو بيدو كاريها، يعني واحد السيدة تما وصافي، عمل فيها لله في سبيل الله، حتى هو كيعمل الخير، والله الا مسكين كيعمل الخير، عاد زعما كتحقروه وصافي. المهم ما علينا، يعني السيد لاباس عليه، خانز فلوس، عنده ال compte banque عامر مستوكي، اي مستوكي، وعاد كيقول لك اش عاد يدير، واش عنده ما يدير الميت قدام غسال وما عنده ما يدير، كيسلم ذاته كاملة ما عنده، لانه كيكون ميت، الا كنتي حيمه. ودابا هذا خير له، قال لك فهم ضد سطا، فهم ضد سطا. المهم ما علينا، نخليو دابا. هذا قال لك هو درويش، اش عيعمل الدرويش؟ بصح كنت درويشه في حالك، والله الا مصب اولا. بزاف الناس، هاد الموظفين، هاد الطالب معاشو، هاد الارامل، هاد الهجالات، هاد اليتامى، ويكونوا كاملين هاد التدرويش هادو، نكونوا في حال التدرويش ديالك. هادشي هذا اللي بغيت نهضر عليه. اما بالنسبة خواتي القضية ديال الشاون، راه ما كاينه لا محكمة لا يديك لا يخليك. انا بيديك ديالي كاينه المحكمه، وخرجت وهضرت وانتقدت هذا الموضوع هذا، وقلت كيفاش المحكمه. ملي دورتها مع براسي، فعلا حمو راه اي لحظة ما كيبغيش اي فرصة، ما يبغيش يستغنى عنها اي فرصه، يعني فين ما جاتو عطي، فين ما جات عطي، فين ما جات عطي. يعني ما يستغلش هو هذا الفيديو هذا ما يبارطاجيش، فهمتي؟ واخا يطلع له على ال tendance، هو كيبغي كيحمق على شي حاجة اسمها ال tendance، كيحمق عليها. ولكن للاسف وصلت لنا معلومات راه ما كاينه لا محكمة لا يدك لا خليك. او السيد اصلا ما كايناش اصلا، ما كايناش. هو خارج لا محكمة ولا ياخذ الحق، واش بغاو عندي وبغاو يطيحوا البوهالي، ما تبوهش علينا البوهالي. انا ديتها وجبتها مع راسي وعرفتها فعلا تما ان وها ان بقيت كنبحث البحث ديالي، تعمقت في البحث ديالي، عملت تحريات ديالي، متحرك كونان. ايوا وكنجبر اخواتي العزاز، ما كاينه لا محكمة لا يديك لا يخليك. السيد ما دعاه حتى شي واحد وما كانتش محكمه. علاش باغي يطيح عمو في هذا الفخ؟ علاش باغي حمو يبين عمو بانه خايب، بانه مساوي ما يصالح؟ زعما المحكمة ديال السلاح الابيض والمحكمة ديال الافراغ، ودابا زايدين المحكمة ديال الظلم، فهمتوني؟ والبقيبيقه هي كانت جالسة معاه كتعوض له وتطبطب عليه، عندي فيديو، عندي فيديو مصور بكلشي ديالو فيها 44 ثانية وجميع الطيطاي. ايوا حتى علي عنده كاميرات، راه 15 كاميرا دايرة على الدار، عاود كتصور بجميع ال détails. ايوا هنا خصك تفهم، سمعتوا اخواتي العزاز؟ يعني باغي الصورة ديال علي باي طريقه يطيحها. هادشي اللي كنشوف انايا، هادشي اللي كنشوف. اما بالنسبة للجلسه ما كاينه لا جلسه لا والو، راه العكس. قال لك السفيه ينطق بما فيه. الجلسة اللي كانت في الشاون هي ديال باه اللي داعيهم جملة. دابا هو باش يطعن في ديك باه اللي داعيهم جملة، زعما حتى علي رد لي الدعوة وراه داعيني انا وبا اللي تهجمنا عليهم، فهمتوني؟ زعما يعني ماشي انا، فهمتوا زعما كيفاش دابا القضية؟ زعما حتى انا محقر عليا، يعني نتوما كيما وصلت لكم هاد الشيء هذا وخرج علي قالها باللسان ديالو. قال داعينا جمله. وفعلا عزيزه صورت الفيديو، وفعلا عملوا النداء النجاة، وفعلا القضية وهضر فيها السي عبد الخالق، وهضر فيها محمد الازرق، وهضروا فيها كاملين. يعني هنا السيد باغي يعمل حتى هو داك ضربني بكى سبقني وشكا، يعني حتى انا راني مدعي انا وبابا وما درناش بيدينا. فهمتوا الخطة كيف هي محبوكه؟ فهمتوا اخواتي العزاز؟ ولكن واحد السؤال المطروح، واخا فوت الدقائق ديالو، لكن غادي نقولوا غادي نعاود نناقشوا في هذه القناة، وغادي نناقشوا حتى في القناة ديالي الثانية. علاش ما كيكون معاه باه ما كيقدمش التحيه؟ علاش ما كيكبرش به؟ علاش ما كيكبرش بالمتتبعين ديال ولدو اللي مطلعينه دائما ومدخل موراهم الصريف؟ علاش؟ هنا قضية فيها ان المهم تناقشوا في هذا الموضوع هذا في القناة ديالي الثانيه، ونتناقشوا في هذا الموضوع في هذه القناة هذه في شي موضوع اخر ان شاء الله. ما تبخلوش عندنا بلايكاتكم، بتعليقاتكم، اكيد لو كيعجبكم الفيديوهات ديالي، كيعجبكم المحتوى ديالي اللي هو المحتوى ديال الانتقاد، فضلا منكم وليس امرا، les likes، ال partage والتعليق باش هاد القناة توصل ان شاء الله ونكمل الشروط ديالو وندفع المراجعه. وبسلام عليكم لفيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.